فلوس الدنيا عندك، ومن اقول لك اعطيني تقول لي ما عندي، امشي اطلع برا. يما، مو انا ابنك؟ انا ابن ما يعطيني، لا اعرفه ولا يعرفني. شنو مطيني بس 10,000؟ يما، جاش تردين شده؟ ولك فوقاها تستهزأ بيه. امشي، ما اريد اشوف وشك بعد بالبيت، امشي. ها مهدي، ايش بيك ضايج وقلب وجهك؟ شكو؟ اي عبا، ضايج، امي طردتني من البيت، تقول لي شنو تعطيني 10,000، عندك فلوس الدنيا. هاي مو خوش شغله، بس اقول لك صدق مهدي، انت مو كنت فلوس ما عندك وجقار تطلب من عندي؟ من لك هاي الفلوس فجاه؟ كش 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 كش، صل على محمد يا الفقر. شو القصه؟ ما احسد. يلا عم، صلوات على محمد وال محمد. فتحت متجر ابيع بيه حسابات بوبجي، اشحن شدات، ازود متابعين، جميع البرامج ابيعهن بيه وفي ثقه. لا كان مهدي، غير تقول لي البارحه اشتريت حساب من متجر ما اعرفه وعلسوني، قل لي وين القى الرابط مال المتجر مالتك؟ اريد ازود متابعين. تلقى الرابط مال المتجر مالتي فوق بال bio، وش تريد متوفر عندنا. هاي كان تمام، هسه راح اروح من هنا ازود متابعين، بس اقول لك هالايام تروح للسينما وما تقول لي. ولا شقل غير رحت انا وحبيبتي. زين، صدق مهدي، شنو اقوى مشهد شفته؟ اختك قاعده بالكرسي اللي وراي هي واحد.